هاد ال rôti ما يمكنش شحال كيجي لذيذ وكيجي خطير. عندي 1 كيلو لاروب ديال الدجاج، الكمية اللي المناسبة اللي عندكم. عندي بصيله متوسطه مقسومة على 4، عندي قزبر معدنوس، عندي بيضة وبيض بيضة الصفر غندهن به في الاخر. عندي معلقه صغيرة ديال الموطارد وجوج معالق كبار ديال الدقيق بالنخاله. بالنسبة للعطريه ما تصورتش لي، عندي غير البزار، سكينجبير، ثومه بودر والقزبر. وعندي واحد المعلقة كبيرة ديال الكريمة اختيارية، يمكن ديروا معلقه ديال الياغورت مسوس. وعندي جوج معالق ديال الزيت. هادو كيخليو ليا الصدر ديال الدجاج كيجي فتي ويجي رطب، ما كيجيش ناشف. كنطحن كلشي مزيان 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 حتى كينسجم ليا وكيولي على حقه وطريقو، اللوين زوين، المذاق ديالو حتى هو كيجي زوين. شوفوا ليا ما شاء الله، ما كنكثروش فيه العطريه بزاف، درت معلقه صغيرة في كل حاجة. هنا عندي ورق الالومنيوم تندير فوق منه ورق ال sulfurisé، وضروري ما ندهنو في هذه المرحلة هذه، ضروري. هذه المرحلة هذه كتخلي ال rôti ما يلصقش لينا في الورق ديال الطبخ. كنخوي الخليط ديالي وتنقرصو على شكل مستطيل، المستطيل اللي كيناسبكم بطبيعة الحال. تنسرح فوق منه شرائح الديك الرومي كيف ما تتشوفوا وشرائح ديال الساندويش. كيجي ممتاز هاد ال rôti هذا، غتشكروني عليه بزاف، خصوصا الطريقة ديالو ساهله ما فيها لا تعقيدات لا حتى شي حاجة. شوفوا معايا انا تنلوي وبسهوله ما تيلصق ما حتى شي حاجة. شفتوا الخدمة ديال الزيت هي هذه. كنبقاو نلويو نلويو فيه غير بسهوله. كنجمع الجهة الاخرى عندي وغنعاود نقلبو وغادي نشكلو على شكل كاشير. شفتوا؟ وغنزير من الجناب. الفران ديالي سخنتو 200 درجه من الفوق ومن تحت، بحال طياب كيكة تماما. كتغشي السكين كتخرجي كيبان لك ناشف، صافي طاب. صافي غادي نخليه دابا، زيرت عليه، غنخليه يطيب بلا ما بلا حتى شي حاجة. ها هو طاب ليا. كنحل هذاك بالسكين هذاك papier، كنشد هذيك الصفرة البيضاء اللي بقات ليا، كنزيد عليها القطعة ديال الصوجه وتندهنو مزيان وندخلو الفران يطيب. دابا غندوزو للمرحلة الثانية، هي ايبلي. واحد الايبلي ما يمكنش شحال كيجي فن. كناخذ طنجره كندير فيها فليفله صفراء حمراء، شوية ديال البصله، وتندير زويته معاهم كيف ما تتشوفوا. وبالنسبة للعطريه تندير شوية ديال البزار، شوية ديال القزبر، شوية الخرقوم، شوية الثومه بودر او طرية، شوية الملحة، ومعلقة صغيرة ديال مركز الطماطم، ومعلقة صغيرة ديال الموطارد. يمكن تستغناو عليها وديروا شي شوية ديال الحامض مصير الا بغيتو العصير الحامض. عندي واحد شوية ديال الصوصات مقطع. هاد الصوصات راه ما يمكنش، كنشري من عند الوجدي في شارع عبد الله صنهاجي. يمكن لكم ديروا غير الدجاج طريفات ولا ديروا الكفتة اللي عندكم. كنشحر كلشي مزيان وكنزيد ابلي. هاد الابلي كيجي لذيذ وبنين بزاف. كنشحرو غير واحد شوية وكنرويه بالماء سخون، الماء الكافي اللي غيطيب ليا ابلي ديالي كيف ما تتشوفوا. بحال قلتو زلافه، وكندير جوج زلافات ديال الماء، تنخليه يطيب على حقو طريقو. من بعد ما تيطيب ليا وتيتشرب تنزيد ليه القزبر والمعدنوس. او يا سلام يا سلام، الحياة السعيدة. صافي غادي نخليه دابا، نطفي عليه البوطون ونخليه يتشرب على خاطر خاطرو. بالنسبة للكريمه اللي غتمشي لينا مع ال rôti، كناخذ واحد الحك ديال الشامبينيون صغير، معلقه زبده، شوية الملح، شوية البزار، وشوية ديال الثومه بودر، وواحد النقيطه ديال الصوجه اختيارية ماشي ضرورية. كنشحر الخليط كامل على هذا الشكل هذا حتى كيتشحر ليا مزيان، وكنزيد هاد الكريمة ديالي وها هي جاهزة. صافي من بعد ما تحمر ليا ال rôti كنقطعو على هذا الشكل هذا، كيجي يا سلام. شوفوا ليا الجمالية، شوفوا ليا ما شاء الله، شوفوا ليا يا سلام. صافي من بعد ما كناخذ ابلي ديالي كنديرو في اي moule ديال السيليكون وتنحطو في الطبسيل، وغتشوفوا الطبق التقديم في الاخر كيجي رائع. هادشي اللي كاين مع غزلان، الخفة والاتقان. بسلام عليكم في فيديو جديد، بسلام عليكم.